أطفالها يتصارعون مع الدببة في النهار، وفي الليل يتصارعون بجولات تقليدية بين القرى. إذا أردت الذهاب إلى داغستان يجب عليك أن تعتاد عند رؤية مئات الأطفال يركضون في الجبال الوعرة. وإذا أردت أن تدخل السينما أو المسرح أو المطعم قد تتفاجأ أيضا بعشرات الأطفال وهم يتدربون على القتال. في هذه البلاد التي تعرف بأرض الجبال الوعرة ومصانع الأقوياء الأشداء هناك قاعدتان فقط. الأولى هي أن الطفل يجب أن يكون مصارعا قويا، وأما القاعدة الثانية لا تنسى القاعدة الأولى. بلاد ذات أغلبية مسلمة حاربت روسيا القيصرية والاتحاد السوفيتي وروسيا الحالية، وفي الوقت الراهن حولت طاقات رجالها من الحروب المسلحة إلى حروب أشد ضراوة في أقفاص صغيرة، والمنتصر عادة ما يكون داغستاني. بلاد تخرج يوميا عشرات المصارعين الذين وصلوا إلى العالمية، وقد يكون أشهرهم المقاتل نور محمدوف الذي استدعاه بوتين إلى قصره. فما السر الذي تخبئه داغستان في رجالها؟ ولماذا هم الأقوى في العالم؟ وقبل أن نبدأ معكم هذا الفيديو ندعوكم للاشتراك في مسابقة $1000 التي أطلقناها. تجدون كافة التفاصيل في التعليق المثبت. الإسلام وداغستان. يعود تاريخ دخول داغستان إلى الإسلام إلى سنة 20 هجرية في عهد الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه، ثم توالت الفتوحات على المنطقة في عصر الدولة الأموية، ومنذ ذلك التاريخ أصبح لداغستان اتصال وثيق بالإسلام وحضارته. ثم حكم المنطقة العباسيين والسلاجقة والعثمانيين، وفي أواخر القرن ال18 خضعت المنطقة للحكم القيصري الروسي. اشتهر في تلك الفترة الإمام شامل الداغستاني الذي قاوم احتلال الإمبراطورية الروسية من خلال أسلوب قتال الشوارع، وكبد الروس آنذاك خسائر فادحة بالعتاد والأرواح. لم تتمكن الإمبراطورية الروسية من إخماد ثورته إلا بعد أن جمعت 4,000,000 جندي وأرسلتهم لمحاربته. لم تتوقف الثورة الإسلامية ضد الروس في الأعوام التي تلت، متخذين من الأسطورة شامل قدوة لهم، لكن روسيا واجهت كل الحركات الإسلامية بعنف شديد، واستعملت سياسة الأرض المحروقة حتى أخمدت جميع الثورات. بعد سقوط الاتحاد السوفيتي بقيت داغستان موالية لروسيا، لكن المنطقة اشتهرت بغياب القانون والفساد فيها، ولا تزال تتبع داغستان إلى اليوم لحكم روسيا الاتحادية، على الرغم من أنها تتمتع بحكم ذاتي ولها رئيس يحكمها. 30 عرقية و81 جنسية. تقع جمهورية داغستان الروسية التي تعرف بأرض الجبال في سلسلة جبال القوقاز بين روسيا من الشمال وأذربيجان من الجنوب وجورجيا من الغرب وبحر قزوين من الشرق. ترتفع قممها في بعض الأماكن لدرجة أن بعض المناطق لا يمكن الوصول إليها إلا بواسطة طائرة الهليكوبتر. تشتهر الجمهورية أيضا بتنوعها العرقي واللغوي، فهي موطن لأكثر من 30 لغة، وتضم حوالي 30 مجموعة عرقية و81 جنسية، يتحدث معظمهم إما اللغات القوقازية أو التركية أو الإيرانية. يبلغ عدد سكان داغستان نحو 2,500,000 نسمة، غالبيتهم من المسلمين، وهناك بعض المجموعات من اليهود يسكنون الجبال المرتفعة. ويلتزم المسلمين ويهود الجبال بقيود غذائية تقليدية مماثلة، حيث تذبح اللحوم وفق طقوس مقررة مشتركة بين المسلمين ويهود الجبال، وجميعهم يرفضون تناول لحم الخنزير. أما بالنسبة للثروات فإن داغستان غنية بالنفط والغاز الطبيعي، وهناك أيضا رواسب من الفحم وخام الحديد بالإضافة لبعض المعادن النادرة. لكن التضاريس الوعرة حالت دون التطور الكامل لموارد الجمهورية المعدنية، كما ويتركز النشاط الصناعي على موارد البترول والغاز الطبيعي في السهل الساحلي، كما تشمل الصناعات الأخرى كبناء الآلات وهندسة الطاقة وإنتاج مواد البناء وعمل الأخشاب وصناعة الزجاج. وتعتبر أعمال الحديد وصناعة البسط من الحرف اليدوية التقليدية، كما ويعتبر الصيد مهنة مهمة على طول بحر قزوين. الرياضات القتالية.
يتعلم الأطفال ركوب الخيل في سن مبكرة جدا، وتعتبر سباقات الخيل من الرياضات التقليدية الشائعة في العديد من المجموعات العرقية الداغستانية. وقبل سنوات بدأت تنتشر جميع الرياضات التي تعتمد على القوة والسرعة، وأشهرها رياضة المصارعة وكرة القدم، وهما رياضتان شائعتان في المناطق الريفية. فهنا يحلم الآلاف من الأولاد الصغار بأن يصبحوا مصارعين مشهورين، مثل العديد من الأبطال الأولمبيين الذين جاءوا قبلهم، كمافليت بيتروف الذي حصد ميداليتين ذهبيتين. وفي الآونة الأخيرة زادت شعبية الرياضات القتالية بشكل كبير، وأصبح لها جماهير بالملايين يتابعونها في جميع أنحاء العالم، وخاصة رياضة الفنون القتالية المختلطة MMA ورياضة UFC الأمريكية. ومع ظهور الداغستاني حبيب نور محمدوف كنجم العالم الأول في هذه الرياضة، تحول إلى قدوة للأطفال الداغستانيين وبات حلمهم أن يحذوا حذوه. لكن لماذا انتشرت هذه الرياضة دون غيرها في داغستان؟ هناك عدة أسباب، ولعل أهمها هو الفقر. فهذه الرياضة هي السبيل الوحيد للعائلات الداغستانية من أجل تحقيق ثروة مالية هائلة، ولأنها أيضا لا تحتاج إلى معدات معقدة وما يلزمها بالإمكان توفيره مثل البدلة والحذاء، وهي تكلفة يمكن تأمينها حتى بالنسبة للعائلات الأشد فقرا. أما عن السبب الذي يجعل مقاتلي داغستان هم الأقوى من غيرهم، فيعود ذلك إلى الطبيعة القاسية والجبال الوعرة التي يعيشون فيها، والتي تتطلب قوة جسدية كبيرة للتنقل، على عكس الذين يعيشون في المناطق الحضرية التي توفر لهم كل شيء. ومنذ سن مبكرة يتم إرسال الأطفال إلى المدارس الرياضية المختلفة، التي عادة ما تكون بنظام صارم، لدرجة أن الأطفال لا يسمح لهم بالعودة إلى منازلهم إلا يوما واحدا في الشهر. واشتهرت رياضات القتال في داغستان لدرجة أنهم حولوا كل الأماكن المتاحة للصالات الرياضية، حتى دور السينما تم إلغاؤها، وباتت اليوم تستقبل عشرات الطلاب يوميا لتدريبهم. ويتم تنظيم مسابقات دورية بين القرى والجبال لتنمية مهارات الأطفال على القتال، ولكي يتعلموا المنافسة منذ صغرهم. وبعد انتهاء الحياة المهنية للمصارع الداغستاني، فإنه يتجه للتدريب، لأن المدربين هنا يحظون بتقدير كبير. فهل أنت من محبي الرياضات القتالية؟ وهل تعتقد أن هناك أسبابا أخرى تجعل من مصارعي داغستان هم الأقوى في العالم؟ وللمزيد شاهد من هنا فيديو ليتوانيا بلد ملكات الثلج.